بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو بغيت باش نعاونكم باش تعرفوا الفرق بين هاد جوج ديال الدهنات Glysolid الاصلية والمزوره. علاش؟ حيت وقعت لي حتى انا الصراحة هاد الدهنه زوينة بزاف، كترطب يعني واحد الترطيب خطير، ولكن الا مشيتي تشري اللي ماشي origine راه ما كترطب ما حتى حاجة، بالعكس خايبة بزاف، لا ريحتها ولا ال texture ديالها ولا النتيجة ديالها، حتى حاجة ما زوينة فيها. mais الاصلية العكس تماما، انا كنديرها حتى لرجلي، يعني حتى اللي فيه الشقاق اللي فيه هذا كترطب كلشي، اليدين، رجلين، الوجه، كلشي زوينة بزاف. باش تعرفوا الاصلية من المزورة باش بلا ما نطول عليكم، donc عندنا هنايا جوج كما كتلاحظوا. شوفوا غير من الشوفه بحال هكا، اللي déjà تيشريها وعاود راه غادي يعرف. انا في الاول تحشات لي وشريت هذه، وراه شحال هذه وراه مازال عامرة لان ما استعملتهاش نهائيا. شوفوا كي ها هي، ها كنستعملها شي حوايج هكا كندهن بها الجلد ولا شي حاجة، mais اليدين وهذا ريحتها خايبة وما عجبتنيش نهائيا. وهذه كما لاحظتوا دابا من خلال هادشي اللي قلت هي اللي ماشي اصلية. شوفوا الفرق في الشوفه بحال هكا، هذه مكتوبة فيها Glysolid، crème Glysolid، في حين هذه مكتوب فيها crème ال glycérine ومكتوب فيها بحال هكا. وراه كاين ماركات اخرين، غير انا هذه هي اللي تحشت لي فيها وشريتها، mais كاينين ماركات اخرين. هذه هي الاصلية. شوفوا هذه من الداخل ما فيها حتى شي كتبه، الاصلية من الداخل كتكون مكتوبة فيها crème Glysolid، ها نتوما فيها الكتابة، اقتصادي في الاستعمال الى اخره. هذه انا راه تسالت لي وتسالت لي وحده اخرى، شريت جوج اصليين وتحشات لي وشريت هذه après. المهم ما لقيتش هذه وشريت هذه، خلاص هذه راه كاينه في مرجان، المهم كاينه في الاسواق الكبرى. هذه اللي لقيت، وهذه حتى هي اصلية. هذه كما كتلاحظوا راه بحالها، ها نتوما crème Glysolid. وباش نوريكم غير la texture ديالها، راه بحال هذه بحال هذه، وشوفوا الفرق بينها وبين هاد، راه لا علاقة، راه غير من الشوفه كيبان لكم. هذه دايرة بحال طيبتي الماء والنشا، بحال داك les crèmes اللي كنصاوبوهم، دوك les masques اللي كنصاوبوهم هكا بالخيار والنشا المهم الماء والنشا وصافي طيبتيهم. في حين هذه راه كريمة كترطب وزوينه بزاف. ها هذه crème ال glycérine نيشان الاصلي، راه لا علاقة بين هذه وهذه، نتوما كتشوفوا غير في الاخر. وحتى بالنسبة فاش دهنوها على البشرة، هذه كدهنوها دغيا كتشربها البشرة، ها شفتوها بحال ما دهنتي حتى حاجة. في حين هذه البشرة فاش كدهنيها لها ها هي كتبان مرطبه، كتبان بحال مزيته شي شوية، ماشي مزيته ولكن المهم هي كترطب. شفتوا الفرق بيناتهم؟ هذه ناشفة هذه لا، donc لا علاقة بيناتهم. كنتمنى انكم تعرفوا الفرق باش ما تحشاش لكم. كما قلت لكم هذه انا راه ما زعما ما استعملتها حتى حاجة، هي باقية كما هي، ما كتصلح لوالو، حيت كدهني بها بحال ما كدهنيش. وهذه كما قلت لكم هي الاصلية، ولا هذه تشريو حتى هذه راه بحال بحال، بحال هذه بحال هذه. اذا هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. انا بغيت نشارك معكم هذه المعلومة هذه فقط باش ما تمشيوش تشريو اللي ماشي origine، لان راه ما كدير حتى حاجة، غير غتضيعوا فيها الفلوس. وبالنسبة حتى للثمن، هذه راه شريتها ب 400 يعني 20 درهم، وهذه كدير 500 دابا 500، هذه شريتها ب 560 وهذه 540، يعني اخر مرة شريتها. mais في الاول كاع راه كانت كدير حتى هي 20 درهم. وفاش شريتها عند هذيك السيدة الله يسمح ليها، قلت ليها واش بحال هذه بحال هذه؟ قلت لها راه في الشكل تيبان ليا مختلفين، واش بحال بحال؟ قالت لي لا راه غير هذا l'emballage جديد، راه هي هي. قلت لها لا، la crème اللي لداخل واش بحال هذيك l'origine؟ قالت لي بحال بحال. ايوا في التالي من شريتها لا علاقة. المهم البياعه والشرايه شي وحدين الله يسمح ليهم تيكذبوا غير باش يبيعوا. نتوما غير باش تردوا بالكم مرة واحدة اخرى، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.